ሰላም ሰላም ናቻናሌ ቤተሰብ ከመየለኩ ማነክ እግዚአብሔር ይመስገን ብቆልኩ ከምታ አና ሰላም ዘለኹን ሰላም ክትሉ አባልት ሙሉት ተስፋየና ናይ ቻናሌ ሓደሽ ተዝኾንኩም ከም ሰለመደ ሰብስክራይብ በመግባር ቤተሰብ ዝኾንኩም ድማ ሼር ላይክ ኮሜንት ላቆርኩም ቪዲዮ እስከ መጨረሻ ተከታተሉ ላልኩን ለማ እንተኻብ ሓደሽ ነገር የመጽሐኩም ለለኹ أنا كوا حق راهم صاد بزح بوستي لي فلتي جن يو استي تسمعني نقدر كزار على نيلة لازم حاسوك ويانا ناي زعوان ناي جزا سحق زي سراج على الفيديو تاتو فيسبوك يخونا وتيك توك يخونا ويوتيوب يخون حاولنا من رأيو يا ورد خلنا رأينا ينخوننا اللي تسوي كبر زي رأينا يو يكع زي سمعنا يسوات كع لا أخبركم منه سمعوه زي كعسل يعني أنا قدم حزي بصحت ذاك أنا اشتريت تالي من قدي فوتي دري حسب ما فقري فوتي وال بخميت التالي وال كب بخميت التالي زبيب زيومسي كمان علي لمد زلوا إن خوراتنا channel بيتسب تاع فيديو هم درسوا معهم وازي أتمثل مالتيو بحفتنا يرجو channel لقربنا على channel أخواني برقت بناي سوي channel يو على ما تيجي تغيروا لنا أنا كذا حقيقة كأنا يرجو channel حدا نشتن كنقفه لدلي حدا كم زي social media أنا نسخينه مالت كم زي أفكار مثلا مزرعة زي كونس من سكانة تايك مهار له وي أمهار نجار تقام نجارينا بوست خنال وي قال ما تيجي على عشرة بتنقى خون أمبر كم زي أفكار مثلا كم زي يوم زي لك تدح رواي وصل لكم موزحت يقولوني كاشو عتك كاشو منت عمت بالعلل له حسان جميرو جوال ويم لابتوب اللي يقولوا سوي ده كله بأونلاين لسراج مالتي يسلزه موزحتنا خنتنقى لنا تنقروا نجار تتنقى خنا قرر لنا نكاو بزعنا كذا سحق هز موزحت يسب نيجاتيف يريو مالتي بحماق نجار يترجمه حدث فيديو قراسيو كلهم سمعوا يقبع جن نسوزلا عنسي دك عنسيو كما يزشود كما يزوز كما يزقتو أي نبرنكم زي نيرة ينبر حزكم زي نيوخو أي كونني له مالتيو سلازة رجل حلفة تاريخو حلفيو لذي كله بحماق نجار زي كنا خنقول للناسي أنا هم زي نيرة لما كنت ردي إني إذا فيديو كله تسمعنا يا مالتيو سلازة زخونا نجار قدمي مفرعتنا هذا زخونا يكون فيديو خلق كله تقرأ سو قراري منامن كم زالنا خلو بتي قرارس كنا أمني ولناي عاويو بناي من كان ليلنا مجمرة أزارينا كم سمعوننا مالتيو كاو حسابنا نهم مالتي تزيكوي نكن فيديو قراري أمسيهم مالت ملوح ما نجار لها ليه نشتن صبغ نجار ويكعني بزح صبغ نجار لها ليه عني نشتن حما نجار قريت أموت ميدا يسارج مالتي سلازة كم خان زيولو ملو فيديو رأينا أنا خان نزاره لنا خل أي نجار كعبنا ما نمسب نتن كنفرق ولا مالتيو كله عندهم نسو قلت الناس لازلوا ويحاسوا تقول كم زي نيرو كم زي نير الزاره لمبر منهم كم يلو قالوا زيه وشت بزوح دك أنستي بالاشنا بزوح هيوت دك توعتي ويكعدك دك أنستي بالاش سو قالوا مالتي نسكن عندهم بقلص يغيروا مالتي لزانا بزعوانا يجزع سحق بحماق أي ترد أهون كم زي نير يلوس لحلف تاريخ يو أو يورد الحلف تاريخها هذه في مالتي